خلينا نتفق على حاجة من الأول. الحلقة دي مش عشان أحمد السقا ومش عشان خالد بن الوليد. الحلقة عن سؤال أخطر بكتير: إمتى الإنسان يبدأ يصدق الصورة اللي عملها لنفسه؟ وإمتى الإعجاب يتحول من طموح لالتباس خطير؟ والسؤال الأهم: إيه اللي حصل؟ او حابب تجسدها ممكن والله كنت تعملها حابب اجسدها. سمعت انها بتجسد في المملكه العربيه السعوديه دلوقتي شخصية حاليا وانت إسلامية بتكلمني. ما يعني انا كان نفسي اعمل خالد بن الوليد طبعا. من بدري قوي، وما عملتهاش ليه طيب؟ انتاج الظروف مثلا، ظروف الانتاجيه انتاج. ولما هيتم انتاجه دلوقتي هيتم انتاجه من خلال جهه لا تتبع لينا، او انا ممكن اكون ممثل ما بحثوش عني، لان انا ما اخترتش خالد بن الوليد هباء يعني. انت لما ترجع للكتب وللصور وللرسومات ولتقريب الشخوص، انا اقرب واحد فيزيكالي لخالد بن الوليد. فارس كمان. الحمد لله. اقرب واحد فيزيكالي بالظبط، كوبي بيست ليه. فنان مشهور قالوا إنه يشبه خالد بن الوليد في الشكل وفي الفروسية وفي الحضور. الناس اتقسمت: فريق شافه ثقة وطموح، وفريق شافه تجاوز لمقام تاريخي وديني. بس خلينا نسيب السوشيال ميديا شوية ونبص للسؤال الحقيقي. المشكلة مش في التشبيه، المشكلة مش انك تحب شخصية عظيمة، المشكلة انك تبدأ تقيس نفسك عليها من غير ما تاخد بالك انك بتقارن النتيجة بالصورة. خالد بن الوليد رضي الله عنه ما كانش أسطورة علشان سيفه، كان أسطورة علشان حارب الإسلام ثم دافع عنه، انتصر ومات من غير منصب. احنا بنحب الصورة وننسى الرحلة. في علم النفس حاجة اسمها وهم الهوية، ان الانسان يلبس شخصية قبل حتى ما يعيش تمنها. تلبس دور القوي قبل ما تتحمل الخسارة، وتلبس دور الحكيم قبل ما تعترف انك غلطان. وساعتها تبدأ المشكلة. ليه الموضوع مس الناس؟ علشان احنا شعب مجروح، بنحب الرموز وبنخاف حد يقرب منها، وفي نفس الوقت عندنا ناس بتدور على ذاتها بأي تشبيه، بأي لقب، بأي صورة. وده صراع مش جديد. عارفين خالد بن الوليد نفسه؟ عمر بن الخطاب شال منه القيادة وما اعترضش ولا قال أنا مين، قال أنا جندي في أي مكان. ده الفرق بين اللي عايش المعنى واللي معجب بالصورة. الحلقة ديت مش بتدين حد، الحلقة دي بتسألنا كلنا: احنا بنبني نفسنا ولا بنقارن نفسنا؟ علشان في لحظة الفرق بينهم ممكن يكسرك وممكن ينقذك لو انت فاهم كويس. قبل ما تقول انا شبه فلان، اسأل نفسك: انا عشت تمن اللي هو عاشه؟ ولو لسه، مفيش مشكلة، بس ساعتها خليك صادق وابدأ من نفسك. وفي نقطة مهمة لازم الكل ياخد باله منها، أنا أو غيري أو أي حد: أنت عارف أنت بتتكلم عن مين؟ أنت اعرف اللي أنت بتتكلم عنه قبل ما تقارن نفسك بيه. وبعدين لما نجيب رمز زي خالد بن الوليد، أنت عارف مين هو خالد بن الوليد؟ خالد بن الوليد سيف الله المسلول. خالد بن الوليد لم يهزم قط في معركة. خالد بن الوليد بتدرس معاركه لحد دلوقتي في الجامعات الخارجية. خالد بن الوليد لو فضلنا نتكلم عنه هنكتب عنه مجلدات، وبالفعل مكتوب عنه مجلدات. يبقى أنا الأول قبل ما أحاول إن أنا أعلي نفسي بتشبيهها بشخصية قيادية زي خالد بن الوليد، يبقى أنا هنا لازم أعمل استوب واشوف انا هقارنه بايه، والناس هتصدقني في كده ولا لا. المشكلة ان الموضوع بقى مفتوح لأي حد يقول اللي هو عايزه، ودي نقطة خطيرة. المثل العام بيقول لك: رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. واحنا مدين لنفسنا اكتر من قدرها بكتير. مش عايز اطول عليكم، كان معاكم عبد السلام محمد من قناة شوية عقل. سلام مؤقت للحلقة الجاية.